يبدو أن رحلة طيران ساوث ويست كانت على موعد مع حدث غير متوقع، فالطائرة اضطرت لتأخير موعد إقلاعها بعدما أقدمت إحدى المسافرات على طعن رجل كان يجلس بجانبها باستخدام قلم. وفي لحظة وقوع الحادث كانت الطائرة توشك على مغادرة مدينة شيكاغو، لكن الطيار توقف عن الإقلاع على إثر ذلك الحادث. وبحسب مسؤولين في المطار شوهدت المرأة وهي تطعن الرجل بجانبها لوقف شخيره بعدما غلبه النعاس. كنا نستعد للإقلاع وسمعنا الرجل وراءنا يصرخ بصوت عال، ونظرنا إلى الوراء وقال إنها طعنته بالقلم وهو نائم، وبقي يقول طعنتني بالقلم. ويظهر في هذا التسجيل الذي التقطه أحد المسافرين على متن الرحلة لحظة وصول رجال الأمن لاعتقال المشتبه فيها، حيث تم اقتيادها وإنزالها من الطائرة التي وصلت فيما بعد إلى وجهتها مانشستر متأخرة عن موعدها.